أبان وصفة طاجين الزيتون على أصوله. تفضلوا معايا البنات بكامل les astuces تاع طاجين الزيتون. مستحيل ديري هاد الوصفة بهاد les astuces وما تجيكش بنينة. جوزي معايا للمطبخ نحضروا هاد الوصفة مع هاد المقادير. بالنسبة بين قوسين البنات، ماشي أنا اللي درت هاد الوصفة، دارتها أمي، أنا فقط راني ندير لكم في التعليق الصوتي. نجوزوا على بركة الله ونقولوا بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم. صلوا عليه البنات في التعليقات. نجوزو هنايا للمقادير. عندنا الزيتون اللي كنا شليناه 3 خطرات باش نحولو هذيك الملوحيه تاعو. ونجوزو تاني هنا les morceaux تاع الدجاج. عندنا زروديه قطعناها دوائر، طوماطيش مسكرفجه، طوماطيش مصبره، البصل مسكرفج في الرقيق، 4 سنينات تاع الثوم مسكرفجين، 2 رند، وتاني توابل. عندنا فلفل كحل راس الحانوت، وديروا تاني فلفل عكري الاحمر، انا هنايا ما راهوش متواجد عندي. والزيت اساس كل طبخه bien sûr باش تتقلى هذاك الدجاج والزيت. هنا في طنجرة أمي هنايا ضافت هذاك الدجاج، تاني ضافت 4 مغارف تاع الزيت هكذا باش تقلى لنا كامل الدجاج في الزيت bien à petit feu. أول سر من أسرار الطبخ سواء طاجين الزيتون ولا كامل الطبخ اللي هو تنقصي الفرنو، تنقصيه كامل، الفرنو يتقلى على نار هادئة à petit feu هكا باش تجيكم الماكلة تاعكم بنينه. تاني سر من الاسرار اللي هو تمرقي بماء سخون. مستحيل ديري يجيك تقدري تجوزي الماكلة تاعك بماء بارد، mais السر باش تجيك الماكلة خاطره عقده بنينه مرقي بماء سخون. هذه هي البنات. دوكا نجوزو نحضروا هاد الوصفة مع بعض. نتمنى تنال اعجابكم، bien sûr اذا عجبتكم ما تنساوناش بلايكاتكم والاشتراك هكا باش تجيكم هكا باش تشوفوا كامل الوصفات تاعنا. هنا بعد ما تقلالي هذاك الدجاج والبصل البنات، انا درت تاني مغرف فرينه ودرت لها شوية تاع الماء هكا باش ما تحرقليش هذيك الفرينة. l'astuce اللي قالت لي ماما عليها على الفرينة باش تجيكم المرقه عاقده. بكري ولا زمان كانوا يديروا المغرف تاع الفرينة هي الاخر، يكملوا يعقدوا بها مور ما يحطوا الزيتون، مور ما يطيب يديروا هذيك مغرف فرينه تعقد لهم la sauce. mais دوكا تبدل كلش، ولات المغرف تاع الفرينة مع الدجاج والبصل. وبعدين نديرو هنا الثوم، كي نضيفو الثوم تاني ديروا شوية تاع الماء، اقعدوا تحطوا هذاك الماء سخون غير بشوية هكا باش الثوم ما يتحرقش. بالنسبة هنايا للطوماطيش اللي كنا سكرفجناها، علاش درناها في الوصفة تاعنا لينا اليوم؟ parce que علاش كي ديري طوماطيش مصبره سيداتي راح تجيك القروصيه في المريقه تاعك. ce qui fait حنا باش نيفيتيو هذيك الحموضة نديرو هنايا طوماطيش اللي تكون مسكرفجه. هنا راهي بدات تكتك لي المرقه تاعي، بدا يدخل طياب الدجاج. هنا مرقت بماء سخون كما قلت لكم l'astuce تاعنا. نضيفو هنا الزروديه اللي كانت مقطعه des rondelles، جا ما شاء الله. يعني البنات كان ندير لكم ال audio bien sûr مور ما دقنا هاد الماكلة البنينه من يدين ماما. هذه هي. ضافت هنايا 2 وريقات تاع الرند، bien sûr ما نسيتش les épices، انا برك هنا ما صورت لكمش. فلفل كحل راس الحانوت، واذا كان عندك متواجد في بيتك فلفل عكري احمر زيدي ضيفيه، تحبي حار تحبي شوية حلو، لكن اختيار. الماكلة اذواق البنات، كل واحد وش يحب، كل واحد وش يبدع. l'essentiel اساس تاع طاجين الزيتون هذا هو، راهو متواجد عندكم. ديروا لنا like باش يوصل لاكثر عدد ممكن من الناس، هكا المبتدئات يتعلموا معنا. تغطي الطنجره تاعك وتخلي هذاك طاجين الزيتون يطيب فيه عقله. هنا راهو طاجين الزيتون تاعنا راهو واجد. حبيتي تزيدي معاه الفريت باش يجي زاكي ويكفي الافراد العائلة تاعك كيما حبيتي، لكن الاختيار. هنا كنا وصلنا نهاية وختام هذا الفيديو. المرقه جات حقتها بسم الله ما شاء الله. شكرا لامي على هذه الوصفة، ربي يعطيها صحيحتها وربي يحفظها ويحفظ كامل امهاتكم. البنات اذا وصلتوا لهنا كتبوا لي في التعليقات، خلوا لي رايكم. سلام.